السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. الوصفه سحريه جبتها لكم كيف ما وعدتكم. قلت لكم غنجيب لكم واحد الوصفه ديال البرد الوليدات وما بخلتش عليكم بها. بصراحه هي وصفه معتمده عندي ودائما كنديرها لوليداتي وحتى لجاراتي حتى هما عودتهم عليها، وفي العائله كامله كنديروا هاد الوصفه هذه لا سيرو لا حتى شي حاجه. وصفه طبيعيه فيها 4 ديال المكونات وساهلين وكتقام رخيصه، كلشي في الدار كلشي في الدار. كنتمنىكم تبعوا معايا الوصفه لحقاش كتستحق التجربه، لحقاش عندنا وليداتنا وحتى اللي عندها الحفايد ديالها او خوتها ضروري تبارطاجيو الفيديو باش كلشي يستفد من هذه الوصفه هذه. تبعوا معايا المراحل كامله، طريقه التحضير ان شاء الله غتعجبكم. السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. وكيف ما عودتكم بدايه الفيديو ديالنا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اليوم جبت لكم واحد الوصفه ديال البرد. نتوما دابا كتعرفوا الوليدات كيمرضوا بالبرد. هاد الوصفه هذه مهم تعودنا عليها وعودت عليها وليداتي والعائله كامله كدير هاد الوصفه هذه، وما فيهاش بزاف، فيها 3 ديال المكونات، 4 ديال المكونات اللي هي الزيت البلديه غنيه عن التعريف، وعندي العسل الحر معلقه، وعندي خزامه زرقاء اللي طحنتها حمرتها واحد شويه، سخنتها وطحنتها وشطتها، بالمعنى غربلتها بالغربال الرقيق ديال الشطاطو اللي كتغربلوا به الفورس. عندي الثومه الحمراء، غير ضرس ديال الثومه حمراء، ولكن الثومه الحمراء غادي تقطعوها تقشروها وما تجرحوهاش، غتخليوها بحال هكا ما تجرحش. غنحتاجو قريعه صغيره. هاد الوصفه هذه غادي تبقى عندكم مده طويله. الوليدات اللي كيضربهم البرد وسيلان الانف، بطبيعه الحال حنا دابا هاد الوقيته ديال البرد شهر 1 شهر 2 بدايه من شهر 12 والبرد الوليدات كيمرضوا. ضروري هاد الوصفه ما كتخطانيش صراحه. كانت عندي قديمه مده ديال 5 سنين وهي عندي، ولكن تهرست ليا القرعه. هاد القرعه غسلتها وعقمتها. البنات غادي ندير معكم الوصفه دابا، ولكن اين فوا تسالي القرعه تبقى فيها غير شويه، تزيدوا فيها زيت العود وتحيدوا الثومه القديمه وديروا الثومه الجديده، تعاودوا ديروا شويه ديال الخزامه وتعاودوا ديروا المعلقه ديال العسل الحر. المهم ديما خص القرعه يبقى فيها الزيت، ما خصوش يتحيد من الزيت. غادي نبداو ان شاء الله الوصفه. غادي نضيفوا الزيت البلديه، ها هي، غنضيفوا هاد البوت ديال الثوم، وغندير هاد شويه ديال الخزامه الزرقاء، كنعاود نقولها خزامه الزرقاء. هنا غادي نضيف معلقه صغيره ديال العسل الحر، وكنضيف معلقه صغيره ديال الخزامه الزرقاء، كنخلطها بحال هكا صافي. كنخليوها تقريبا مده ديال 3 ايام عاده كنستعملوها. كتديروا واحد القريعه اللي كتحطوا فيها كديروا فيها قريعه ديال اللي القطاره ديال العينين. ملي كتخوى كتجيبوها وكتغسلوها مزيان، وكديروا فيها هاد شويه ديال الزيت البلديه. بطبيعه الحال كتدوموها، كتقطروها في الانف ديال الدري الصغير من بدايه ديال من 6 شهور او من 4 شهور حتى المده ديالو ديال 5 سنين. هادشي اللي كنت كندير لوليداتي من 4 شهور حتى ل 5 سنين او 6 سنين. كنبقى نشربهم هكا هاد الزيت البلديه هذه تعودنا عليها، وصراحه
هي وصفه طبيعيه. كيف ما شفتوا معايا انا ضاعفت الكميه، درت 2 قريعات. هذه قرعه ديال الزاج اللي بطبيعه الحال عقمتها غسلتها وعقمتها، وعندي هنا قرعه ديال البلاستيك حيت وليت كنخاف لان يتهرسوا لي القراعي. وهذه غادي 3 ايام نخدم بها، وهذه غادي نخزنها. كتسدوها مزيان، كتسدوا القريعات مزيان، كتحكموا فيهم صافي، وكتخزنوهم، كتخليهم في واحد البلاصه اللي ما فيهاش الضوء، شي بلاصه اللي مظلمه، ما تخليش الضوء يشوفهم. صافي كتخدموا بوحده وحده كتخزنوها. وقد ما نقص الزيت كتبدا تناص الزيت، كتزيدوا الزيت انا ما طبختو ما حتى شي حاجه، حيت كاين اللي كيقول لك سخني الزيت عاد ديري، لا انا درتو زيت طبيعي عادي. مهم كنتمنى الوصفه تعجبكم، وهاد الوصفه هادي بغيتكم تبارطاجيو الفيديو باش يستافد كلشي، يستافدوا منها دابا من هاد الفتره ديال البرد، باش كلشي يديرها لوليداتو. ومع السلامه. هي ما فيهاش المكونات بزاف، وكنتمنى هاد الوصفه تعجبكم. وما تنساونيش بواحد اللايك والاشتراك ودعموني في القناه، لحقاش وصفه اللي سهله في متناول الجميع، وكنتمناها تعجبكم. لحقاش ضروري اي بيت واي ام خصها تكون عندها هاد الوصفه هادي، سهله وما فيهاش المكونات بزاف، قد ما طالت عندكم وقد ما طولت الا وهي كتعطي المفعول ديالها. كنتمنى رسالتي توصلكم وجربوها لوليداتكم. ومع السلامه مع فيديو جديد ان شاء الله.